سيداتي سادتي، سلام عليكم مع رحمة الله. سأحدثكم اليوم عن إسرائيل بين الإبادة والسطو أرضا وغازا غزاويا. يقولون إسرائيل لا تملك هدفا استراتيجيا، وأكثر من هذا إسرائيل لا تعرف لها مبتغى، وما تقوم به إسرائيل ليس إلا رد فعل عشوائي انتقامي ضد ضربة 7 من أكتوبر. هذا ما تردده أجهزة الإعلام مشرقا ومغربا، وهذا ما يردده الخبراء العسكريون على امتداد الجرائد الورقية والقنوات التلفزيونية. لكن القراءة المتأنية للمشهد العسكري والسياسي الإسرائيلي تجعلنا نكتشف أن كل هذا ليس إلا تضليلا للرأي العام الدولي، وبالتالي خدمة للاستراتيجية العسكرية الإسرائيلية. وإذن فلنضع الأصبع على الجرح ونقول بلا مواربة: إسرائيل تعرف جيدا ما تريد، والهدف عندها واضح وضوح البقرة البلقاء في قطيع أكباش سوداء. إسرائيل تريد إفراغ غزة من سكانها، وإذا كان ذلك لا يتحقق إلا بالتهجير القسري فلم لا؟ وإن كان ذلك لا يتحقق إلا بالتطهير العرقي فلم لا؟ وإن كان ذلك لا يتم إلا ردما وقتلا وتخريبا فلم لا؟ وإذن فلا مجال لأن يبقى حجر على حجر، ولا أثر بعد أثر، ولا طفل بجانب طفل، بل لا مجال لأن يبقى قلم يحكي، ولا طبيب يشفي، ولا عين ماء تروي. لا خيار، إما الهجرة، كل الهجرة بلا حقيبة، وإلا فالموت كل الموت بلا كفن ولا صلاة بين الخرائب والأنقاض والأطلال. الذين يتحدثون عن الانتقام الإسرائيلي مقصرون، فالانتقام هنا ليس إلا بصقة إبليس في كأس ماء ملوث تشربه طفلة غزاوية ظمآ. كلا، الأمر فوق الانتقام، إنه تصفية الحساب نهائيا مع الإرث الحضاري التاريخي والجغرافي لشعب يرفض الاستبداد، وفي نفس الوقت تشييد الصرح الثوراتي معززا بالثروات الغزاوية، نفطا وغازا وثروات سمكية، أي فواكه بحر باهظة. لقد نبهتنا لذلك وثائق ويكيليكس ولم نعرها أدنى اهتمام، وها هي اليوم تصريحات بن غفير وسموتريتش كلها تصب في نفس المنحى. فهل نحن بحاجة لدليل آخر، خصوصا وأننا نرى ذلك مرأى العين أمام أعيننا، قتلا وتهجيرا واغتصابا وسحقا ودمارا؟ بعد التطهير العرقي والتهجير القسري، ها هي غزة كما كانت دائما وأبدا جزءا من أرض الميعاد، في انتظار الشعب المختار الذي ما أن يحط رحاله هناك حتى تنطلق الجرافات والكناسات لتلقي بالأجساد المشوهة والأجساد الحية والخرائب، تلقي بكل ذلك في عرض البحر. ساعتها تنطلق رقصة الرساميل بعد رقصة الموت لتشييد مستوطنات تتغنى في صلواتها باليد الإلهية التي باركت المؤمنين الذين لم يخلفوا لا الوعد
ولا العهد. ساعتها ستنطلق الرساميل استغلالا للثروات الغزاوية التي تقدر بعشرات الملايير من الأمتار المكعبة غازا، ومع هذا نفطا، حقول نفط مكتشفة حديثا، ومع هذا عشرات الكيلومترات من شواطئ تزخر بثروة سمكية باهظة. وتنطلق آليات الإعمار على طول الشاطئ، مئات الفنادق الفخمة، مئات ناطحات السحاب، مئات المنتزهات الجولفية، مئات العلب والملاهي الليلية. وهي غزة في رمشة عين تصبح ملاذ الملايير الضرائبية المهربة، وملاذا للاستثمار والمستثمرين من كل صنف ولون. وها هي تصبح واحة رفاهية لملايين السواح المترفين الباحثين عن جنان خلد بنخيل وأعناب وكافيار وكؤوس وحوريات حسان لم يمسسهن بعد جن ولا إنسان. ها هي الحسابات الإسرائيلية. أوليس هذا عين الحكمة؟ الجبروت الإسرائيلي يمر عبر كسب غزة والضفة الغربية وكل الضفاف العربية تطبيعا وتطبيعا، وما ذلك بعزيز على الشعب الجبار، على الشعب المصطفى وهو الأغلى والأغنى. إن السطوة الاقتصادية والعسكرية الإسرائيلية هي السبيل لبسط سلطان الهيمنة التوراتية التي تقول: لا يهم أن يكون نسلك ضئيلا ونسل الآخرين كثيرا، المهم أن ياتوك ركعا سجدا يدينون لك بالولاء والطاعة، فأينما وضعت قدمك فتلك أرضك، وهي لك مباركة من الله، من إلهك، وهي لك ولذريتك من بعدك. هذه هي الوصية المقدسة. نعم، هذه أحلام إسرائيل، وإذا كان تحقيقها يمر عبر طفل فلسطيني فليذبح بلا رحمة، وإذا كان تحقيقها يمر عبر امرأة فلسطينية فلتمزق بلا رحمة، وإذا كان تحقيقها يمر عبر قرية آمنة أو مدينة مسالمة فلتتحول أشلاء. الرحمة ليست إلا سلاح الضعيف، أما الجبار القوي فهو الذي لا يعرف للرحمة سبيلا، ولا يعتمد إلا القسوة كمنهاج ودين وفلسفة وأخلاق. هذه أحلام إسرائيل، إنها تحليق أجنحة في السماوات العلى، إنها رعشة الحواس القصوى. لكن يا لهول اليقظة، كان الحلم يتحول كابوسا، وكان سحر الرعشة الأروع سكينا في الأحشاء، وكانت إسرائيل مذهولة تتأمل هذا المقاتل الذي لم يعد طفلا ينحني ليلتقط حجرة يقذفها بها، كلا، إنه المقاتل منتصب القامة يمشي كما قال العظيم درويش. نعم، منتصب القامة يحمل بندقيته، ويا لهول البندقية، إنها ليست إلا عصا سحرية بها يجندل الدبابات، يبهدل المدرعات، ويسقط المسيرات، ويقتنص الجنود. في اللحظة التي كان فيها هؤلاء الجنود يطلقون النار على سيارات الإسعاف، ويهدمون المستشفيات، ويقتلون الأبرياء. وكان العالم يكتشف ويقارن بين نبل مقاتل وخسة جندي، بين شهامة مقاتل وجبن عسكري. وكانت إسرائيل بسعار محموم تسأل: من أين له بهذه الطاقة هذا العدو الذي يواجه جيشا مزودا بأحدث التقنيات؟ وكان الجواب مرا لاذعا ساما:
هذا الرجل ليس إلا نفس الأرض المغتصبة. هذا الرجل ليس إلا روح أمة عالية الهمة، قد تتعطر ولكنها لا تسقط، قد تتعطر ولكنها مشتعلة الأنفة. هذا الرجل وهو يحارب من أجل وطنه، وهو يحارب من أجل هويته، يرفع مشعل العدالة، يرفع مشعل الإنسانية حتى تظل هذه الإنسانية فوق كل الجرائم، فوق كل الدمار، فوق كل الغرائز الإجرامية. تجلت استيطانا بتهجير قسري وخزي تطهير عنصري عرقي. ودمتم بألف خير، والسلام عليكم، وإلى الأسبوع المقبل بحول الله.